ويقول لك ممنوع الطيارة وممنوع وكذا، ما كاينش منها. تحب تجيب Air Algérie ارواح، ما مش سامعين بيك خلاص، خاطر تحركي نيكوك. كون تدخل طائره حربيه، هذوك تاع عين ارنات هذو كون يدخلوا دوك يكون يهبطوهم لكم. عدتوا رجال اخي، قلت لكم البشنقريحه العطاي المرة اللي عديت قلت كون جيت راجل اللي حاطك تضرب في الصحراء وتقول تم تحقيق الاهداف، نيك في الرمل. قلت له عدت راجل لوح صاروخ واحد المرة، قلت امك نيكوها لك. شفتوا الماتش راكم جيتوا اليوم، وصلتوا اليوم تاع اتحاد العاصمة. مش نحكي على اتحاد العاصمة ولا نحكي على الشباب الجزائري مسكين الزوالي، نحكي على ولاد القحاب اللي تاجروا بالقضية. دوك راكم وصلتوا اليوم الجمعة، دوك تلقاو الطاجين، غدوه تلقاو الطنجيه، الطنجيه هذه ثاني واحد الماكلة منيكه خلاص. تحياتي خوتي ربي يحفظكم. الطنجيه تلقاو هذيك الشام كيف اسمها الطيزم هذيك الشباكيه، الله الله، الاتاي بالنعناع الشيبة بطيزمو، الاتاي تاعهم يا ربك double turbo يا زبي، تقول عليه كاربيراتور تاع Audi A8 يا زبي، تشربوا نمك يوقف الاتاي تاعهم. النفس تاعك تبقى قاويه 48 ساعة، تقول ضارب الكوكايين يا ربك. الكوكايين الغبرة الشمه تاعها الجرام يدير 240 اورو، واضرب كاس اتاي مغربي يوقف اني كمو يومين وانت يا تضرب. اش غير اشطح، غير اشطح اشطح.